سلام. اليوم جيت نحضر معكم mini tarte بالكريمه ديال الحامض. اول حاجة خديت هنا واحد الاناء، درت فينا كاس ديال عصير الحامض بقياس الكاس ديال العنبه، جوج حبات ديال البيض، 3 المعالق ديال السكر الناعم يعني السكر glacé، او تقدروا ديروا 4 اللي كيبغي شوية الحلاوه. ودرت هنا قشور ديال الحامضه وحده. درت هنا 3 المعالق هنا ديال الحليب. صافي، غادي نخلط لها كلشي وغنعاود ندير لها الخليط هنا في الكسرونه وغنديرو هنا على النار حتى كيتقاد لي هكا الخليط. وغادي نزيد هنا 2 معالق هنا ديال الزبده، زبدة حيوانيه. وغادي ناخذ هكا راس معلقه هكا ديال روح ديال الحامض انا غير باش يعطيني هذاك اللون اصفر. صافي، وخديت انا هنا هاد mini tartes، انا خديتهم هنا جاهزين، كيتباعوا هنا في بيم، كيكونوا هكا رخاص، كيديروا غير 12 درهم. صافي، بعد ما فرغت فيهم هنايا الخليط ديال الكريمة خليتهم هكا واحد 5 ديال الدقائق. صافي، وزينتهم هكا بالتوت البري الاحمر، التوت البري اللي كيكون هكا اسود، وال fraise، كيبقى على حسب التزيين اشنو نتوما حبيتو. صافي، ودخلتهم للثلاجه هنا واحد الساعه. صافي، وهما خرجتهم، ها mini tartes اللي حضرت معكم. كنتمنى ان شاء الله تجربوهم يعجبوكم. كنقول لكم شكرا ونتلاقى معكم في وصفه اخرى.